نيو ستارز كيفكم؟ الفيديو اللي ورا السحور لما بكمل راح جمع أسئلتكم. بدي أسئلة، انتو بتعرفوا اسمي، بتعرفوا بلدي، بتعرفوا عمري، فبدي أسئلة. صح أنا لحيت بدي أسئلة، بس أنا أحب إنه شخص يسألني أنا بجاوب بصراحة. يعني إنه بدي أجمع أسئلتكم، ولما بكمل بنزل فيديو أجاوب على أسئلتكم كلها، حتى لو السؤال مكرر إنه راح أجمع كل التعليقات، راح أشوف أسئلتكم الحلوة كيوت مثلكم وراح أجاوب عليها بصوتي. باي.